بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب؟ إن شاء الله بخير. جبنا لكم فيديو جديد عن server اللي طيب ما زبطت. ممكن يظهر لك يظهر عندك هيك ما في شيء، بس تتذكر انه اولتها IP دائما، وبال اسمه مكتوب IP. خلينا نشوف. مين في؟ ما في حدا. نشوف شو العالم أحلى بكثير، بس بسبب هذا الخط من خشب كان صار أحلى. لولا ما كان نص العالم خشب وصوف لعملت غير إنه صحيح. وين السباحة اللي عم يحكوا عنه؟ ما حكى عنه حديث. كان في مسبح، ما أدري شو صار فيه. أيوة يمكن هون كان الناس لساتهم عم يبنوا. ما في. أترجاكم تفوتوا يعني رد يرعن. ليش؟ والله أنا تشك. هذا أنت من أول يا زلمة، يا الله، يعني شو سويت لك؟ يا الله شو عملت لك يعني؟ نزعت الراس يعني كذا رجعوا. والله نسيتني كيف يعني، ضليت أكثر من يعني نسخت راسي، ما نسخت راس حدي. شوفوا نسخت راس أنا، بعد هو قاعدين عمي يعني شو عملت لهم؟ عملوا بحد غيره. ليش راسهم تيجي لعنده تعملوا فيه؟ والله ال تمام ما عم بقدر اروح. مشكلة اللغة العربية ماينكرافت. تمام تعرفني سوي قلب. والله عارفك من أول ليفك جنبك. لا والدليل إنه ماسك الصوت. شفته؟ شوف هذا هو الصوت. تبي تعرفني؟ تاني يكتب إيه؟ أنا ما كتبت هذا السر. انتي؟ الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. قال انت مخرب السيرفر. اول شي ساعدني شايف. خلينا نخرب البيت. والله بدي اخرب لك بيتك، والله بدي اخرب لك بيتك. خلينا. اول شي بنشيل الكات هيك. اول شي فكرناه هيك انه خلينا نعمل له نخرب ال server، ما نخرب ال server، نطحت لك بيته. شباب اللي بده يعرف شو سويت، شو سويت بالضبط، وما بعرف شلون خربته، بس عم بمسك هيك وخرب. هذا هو بيت محمد XG والله، لانه كاتب هون، والدليل اني شفته عندك awareness. ما بعرف شو كتب على قناتك، بس انت مخرب ال server اللي عملت الخط. خليني اخرب لك بيتك، والله بخرب لك بيتك، بخرب ام بيتك. وينه؟ اذا كان حدا غيره، بس هيك هو مثل الاجل كاتب اسمه محمد تصميم محمد XD G. نخرب شغله. على اي حال انه هو مخرب ال server، لهيك بيستحق هو ورفقاته. ان شاء الله محمد، ان شاء الله دخلنا، بس انت وياه، بس انت اثنين وهو كمان انا فيكم، لانه بدي انتقم من هذا. انت لا تجبروا نفسكم تصالحوا. هذا مقطع تخريب بيت محمد XG، خربنا له ام بيته، وخلنا نخرب له راسه. خلنا نكتب له حرف ال N بال diamond، يعني رح يعرف مين انا. N. خلاص خربت لك بيتك، خلصت تخريب. لا خلصت لسه، بدي اخرب له كمان لمحمد السيد XG. هلا يفوت حد عليه ولا شو صار؟ يوم مكتوب حرف ال N، حد يفوت هيك بلاقي. والله حلو حلو هالخدعة فيه. هذا مثل ما سويت، بس انا خبصت ترى، شلت اكثر من هاوي، بس لانه تعبت عليه وتعبت عليه كتير، ضليت اعمل هيك واشتغل هيك وش خرب له. هذا شغل 4 ساعات ترى، كون خبر. والله ضليت اكثر من 4 ساعات، 4 ساعات ونص مخرب ال server. ما كمان انك مخرب ال server. والله كمان في العالم كمان كان خرب server غيرك. بس عليه هيك خربنا له بيتك وخلص. خلينا نكتب الرسالة والاسم الحقيقي هو فخ بي محمد XG. والله لازم احط له جدار لراسه. احزن ايش؟ خلينا نكتب له I am legend, but I am put my name سالم 77. I am نجي but لحظة رجع، بس خليني اكتب لكم سالم. لحظة ارجع لكم. ايوه كتبنا له محمد XG، وهذا عقابه بما انه سوى لنا سوى مقالب بهالسيرفر، يعني اكبر عقاب ماينكرافت. خربت كل بيته، يعني كثير شغل عليه. يعني حتى أنا شفت أول ما اكتشفت السيرفر، يعني اكتشفت إبراهيم هلا بكرة يمكن اليوم بليل يصلحوا. شوفوا عم يصلحوا. Yes، عاقبت مخرف والسيرفر بنفسه. والله مبين من شكله. لحظة، هلا انه راح ننهي الحلقة. و لحظة كما وصلنا نهاية المقطع. لا تنسون تسوون like وتشتركون في قناتي. كان معاكم نجم من قناة نجم الدين طليمات، ولا تنسون عقاب محمد XG. لا تنسون ايضا الاشتراك اهم شيء، وال like ثاني اهم شيء. يلا مع السلامة، see you. بس اخر شيء خلينا قبل ما ننهي المقطع خلينا نكتب له see you. ايوه والله هيك بيرفع راسه وخلاص شافه.